اتحداك تلعب room ضد ال top 1 بسلاح الجروزة، مستحيل تعملها. يلا نجرب ونقول كلمتنا كالعادة. الليلة حتحدى ال top 1 بسلاح الكروزة من بعد ما تحديت ال top 1 بسلاح الرفراف، وطبعا النتيجة كانت لصالحي انا. اغلب التعليقات كتبوا لي انه اتحدى ال top 1 بسلاح الكروزة، وانا قبلت التحدي وحتحدى ال top 1 بسلاح الكروزة. دخلت على قائمة الاوائل بالاسلحة واخترت سلاح الكروزة، وطلع معي اللاعب ده اسمه فانتا. والله فانتا ده ظاهر لاعب ما سهل بالمرة. كده دقيقة نفحصه. اوبا بابا، فانتا راكب grand master في ال ranked، grand master، ما ماستر ولا بطولي ولا بلاتيني ولا خشبي، grand master، يعني شوية ويركب top على server مينا. الله اكبر، والله ده حيكون عدو ما ساهل بالمرة، ما ساهل. احا، كده دقيقة نشوف في clash squad شايل كم. الله، في clash squad شايل برضو ماستر. الله اكبر ولله الحمد. يعني انت كونك انك زول انت تقدر تركب grand master في ranked، grand، انت مركز معي، grand master في ranked واللي هي battle royale مصنف، وتقدر تركب ماستر في clash squad المصنف، والله صعب صعب، انت زول صعب بجد بجد، انت زول صعب. الله اكبر، والله ده حيكون تحدي ما سهل يا اخي. انا قال لي يتحدى شنو؟ فما مهم يا شباب. والله اليوم شوب يوفر لك جميع عروض الشحن، رابط المتجر في ال bio. اي ظاهر فانتا ده من اللعيبة القويين جدا جدا، ومن اللعيبة اللي بيلعبوا طوالي لعبه Free Fire. وهنا انا رسلت له طلب صداقه ومستنيه يقبل طلب الصداقة ونلعب ال room، وبتمنى منكم تخمنوا لي منو اللي حيفوز في ال room ده، انا ولا فانتا. ولو عايزيني استمر في السلسلة دي بتمنى منك ما تبخل علي ب like، لانه في الفترة دي زي ما عارفين انه انتوا انا داخل مسابقة لدخول شراكة Free Fire. بتمنى منكم خالص ما تقصروا معاي في الدعم، ما تبخل علي بال like ده، والله ما تبخل علي بال like ده، كله like خدوا لي وامشي. والله جد انت بتكون كده اسعدتني شديد والله.